عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة. جيت معكم بفيديو جديد، فيديو مغاير ما عمري قد درتو في القناة ديالي، وقلت علاش لا ما نديروش. صراحة انا هاد الفيديو هذا اللي غندير معاكم كنت تندير من قبل هاد الشيء هذا، ولكن ما كنتش كنصور. قلت دابا هي علاش ما نصورش معكم هاد الفيديو حتى نتوما زعما حتى نتوما تستافدوا منه. ومهم الفيديو غادي يكون فيه كيفاش تقادي الزيوت غير في الدار، ويكونوا هاد الزيوت هادو طبيعيين 100%، ما غاديش يضروكم لا بالنسبة للوجه ديالكم ولا الشعر. صراحة زوينين بزاف بزاف وما فيهمش مواد حافظه اللي مهمة جدا جدا، ما فيهش مواد حافظه هاد الزيوت هادو. ف غادي نبدا لكم بشنو كاين هنايا. كاين هنايا الورد، هذا الورد غنقاد الزيت ديال الورد، وهنايا كاين الخزامه، وهنايا كاين البابونج. ها هو ثلاثة ديال الزيوت غنقاد معكم دابايا، الورد، الخزامه والبابونج. خليكم معايا باش نوريكم الطريقة اللي سهلة بزاف. رجعت لكم دابا من بعد ما حليت القراعي وجبت زيت لوسيور اللي غنستخدمو. اول حاجة غنبداو بالخزامه، غنهزو جوج معالق، جوج معالق بركة، هي باش غادي تطلق في الزيت وصافي. انا ما عمرتهمش مزيان صافي. هذه بالنسبة للخزامه. غندوزو دابا للورد، حتى هي نفس الشيء، جوج معالق. وغندوزو دابا للبابونج، حتى هو نفس الشيء، جوج معالق. صافي. دابا من بعد ما درنا في القراعي المكونات ديالنا، دابا غادي ندوزو للزيت. الزيت غنستعملو الزيت لوسيور، الزيت ديال الرومية ماشي البلدية. صافي غنشدو كل قرعه وغنكبو فيها الثمن، غير نص قرعه هكا، ما تكملوش القرعة كاملة. نفس الشيء كاملين. هذه ما درناش فيها وصافي. الطريقة البنات راها ساهله بزاف بزاف، ساهله بزاف البنات. صافي دابا من بعد ما كبينا الزيت غادي نسدو القراعي كاملين مزيان، نسدوهم، نسدو القراعي بحال هكا، ومن بعد غادي نخلطو بحال هكا، خلطو مزيان حتى كتشوفوا الزيت تخلطات مع المكون اللي دايرين هكا. ها نتوما شفتوا، هي تخلطات مزيان مزيان. ندوزو عاوتاني للورد، نفس الشيء، هو تحت راه باقي ما مخلطش مزيان، حركوا مزيان هكا. ها نتوما شوفوا هكا، شوفوا ديروا هاد الطريقة هذه. دابا راه تخلط مزيان عاوتاني. دابا غندوزو عاوتاني للخزامه، نفس الشيء نخلطوها عاوتاني مزيان. وبالنسبة لهاد الزيوت من بعد غنهضر لكم عليهم مزيان. صافي دابا غادي ندوزو للمرحلة الثالثة، كيفاش غادي نقادو هاد الزيوت. اخر حاجة غنقادو زعما غادي نديرو فيهم هنايا. من بعد ما هزينا القراعي وعمرناهم بالزيت، غنديروها في حمام مائي وغنخليوها فحال هكا في كاسرونه حتى كيبقى يغلي الماء مزيان شي مده ديال ساعة الا ربع، حتى كتشوفوا الزيت سخنات مزيان وطلق داكشي في الزيت مزيان، وعاد غادي نحيدو هادشي هذا. شوفوا البنات ها نتوما من بعد ما درنا، شوفوا كيبقى كتطبخ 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 كتطبخ. ها نتوما تبقاو على هاد الشكل هكا، خليوها حتى كتسخن ديك الزيت وتطلق مزيان مزيان، وعاد نحيدوها. ودابا البنات غادي نقاد معاكم الماء ديال الورد كيفاش كتقادوه غير في الدار. انا الصراحة هاد النهار هذا نط قلت نقاد كلشي وما كنتش ناوية نصور الفيديو، ولكن المهم ماشي مشكل، قلت نصور ما حدي غندير. يلا دابا غنبدا لكم الماء ديال الورد كيفاش تقادوه. اول حاجة كيخصكم القطاره ديال القهوة كيف ما كانت النوع ديالها، غير تكون قطاره ديال القهوة. وغادي تقاد معكم هاد الماء ديال الورد. المهم اول حاجة غنديرو غنعمرو هذه بالماء. من بعد ما عمرتها بالماء، ثاني حاجة غادي نرد هذه لبلاصتها هكا، وغادي ندير فيها الورد مطحون. بحال غادي ديروا القهوة، بحال غديروا القهوة ديالكم، هي بلاصة القهوة ديروا الورد بحال هكا. ثمن غير شوية. ودابا غادي نزدو عليها. صافي هذا هي الطريقة البسيطة. ونعم سيدي كيغلي داكشي، هادشي كيغلي كيتربخ. المهم رجعي عندي. صافي دابا غادي نديروها فوق البوطه باش طيب. المهم البنات غادي من بعد ما كتشوفوا راه ولات كيغلي، كتهزوا شوية الزيت وكتقلبوا هكا، شوفوا سخونة، راه دابا شوية دافيه باقا ما سخناتش شوية، غنزيد نخليها شوية حتى تولي سخونة مزيان. وعاد المهم بالنسبة للغطاطي غادي ما تخليهمش مسدودين، غادي تحلوهم باش ما تطرطق لكمش القراعي في وسط الماء. بنات الماء ديال الورد راه طلع دابايا، سمحوا لنا على البوطه راه مع درنا فيها في الصباح كسكسو. المهم ها نتوما راه طلع، شفتوا. دابا غادي غنخويها في شي قرعه تا تبرد ولا شي كاس تيبرد، عاد نديرها في قرعه ديال البلاستيك. هذا هو الماء ديال الورد، كيف ما كتشوفوا بان لكم اللون ديالو غامق شوية، ولكن راه ماشي فحال، ما كيخرجش فحال ديال الزنقة هكا ديال اللي كيتباع، ماشي بيض، كيخرج في هذا اللون هذا. المهم راه عادي، ولكن هذا الماء راه طبيعي ما تخافوا منه ما والو. صافي دابا غنخليوه يبرد في هاد الزلافه، وعاد نديرو في قرعه، غنديرو في هاد القرعة هادي بالشاشه تدير تتشتش هكا. هي فين غادي ندير الماء د الورد، ونبقى نتش على وجهي كل صباح ولا كل ليلة في الليل، راه زوين بزاف للبشره، بزاف بزاف كيسد المسامات، واعر بزاف البنات. دابا البنات صافي كملنا الفيديو، كيف ما كتشوفوا وجدوا لنا كاع داكشي اللي قلت لكم. غنوجد الزيوت والماء ديال الورد. ها نتوما شوفوا الزيوت، شوف اللون ديال الزيت كيتبدل على حساب الخليط، على حساب زعما شنو دايرين في الزيت. هذه الزيت الاولى راه سخونين، واخا سخونين هزاهم تشوفوهم. الزيت الثانية، وهذه الزيت ديال الورد. المهم ديروهم في اي قراعي عندكم في الدار، اي قراعي. انا بالنسبة لي دايرهم كاملين في قراعي ديال نيسكافي. وبالنسبة للزيت هذه عفوا الماء د الورد، شوفوا كيفاش عطى اللون، راه زوين وريحته الصراحة راه هاد الريحة ديال الماء د الورد ريحه فنه، والزيوت حتى هما تكون فيهم الريحة ديال المكونات اللي دايرين. اي زيت بغيتو ديروا غادي تقادوها على هاد الطريقة هذه اللي قلت لكم. اي زيت بغيتو تقادوها، سواء الزيت ديال كاينين بزاف الزيوت، السمسم، زيت ديال السمسم، زيت ديال شنو عاوتاني، زيت ديال اللوز، اي زيت حبه السوداء، اي زيت البنات يمكن لكم تقادوها بهاد الطريقة اللي قلت لكم. وهاد الطريقة راه هي الطريقة الصحيحة اللي ما غاديش تخسر لكم الزيت ديالكم، وغادي تنفعكم بالنسبة للبشره او للشعر. راه زوينين بزاف، تبقاو ديروا بهم الماساج لوجهكم كل ليلة من قبل ما تنعسوا، لا هاد الزيت ولا هاد الزيت ولا الزيت الاخرى ديال الورد ولا ديال الخزامه ولا ديال البابونج. قالت لكم ماما زعما تصايبوهم في الدار، الزيوت راه ساهلين احسن ما تشريوهم من الزنقة، وهذوك ديال الزنقة راه ما تيكونوش مزيانين، راه غير الزيت الخاويه هذيك راه ماشي زيت ديال ال vrai. اللي بغيتو الا بغيتو تشريو الزيوت الحقيقيين شريوهم من البلايص اللي نتوما عارفينهم، غادي يقادوا لكم الزيوت صحيحين زعما ما غيكذبوش عليكم، ومتاكدين من المصداقية ديالهم. مهم انا جيت لكم بطريقة اللي سهلة، وكنتمنى تجربوها حتى نتوما عندكم، راه ماشي شي حاجة اللي صعيبة. كتشدوا كاع دوك مثلا الورد، البابونج والخزامه، وكطحنوهم، ومن بعد عاد كتستخدموهم. ما ديروش داكشي باقي هكاك ما مطحونش، ما غاديش يعطيكم نتيجة وما غيطلق لكمش في الزيت مزيان. ما نطولش عليكم في الهضرة اكثر، كنتمنى يعجبكم الفيديو، واللي باقي ما شاركش يهبط يشترك دابا. وما تنساوش اختي اولا خويا اللي كتفرج فيا دير j'aime، شجعني بها، راه ما غنستافد منها انا والو ديك j'aime، غير للتشجيع وصافي. ودير commentaire قول لي الراي ديالك في هذا الفيديو هذا كيفاش جاك. سمحوا لي ما بنتش معكم في هذا الفيديو، حيت الصراحة دايرة واحد الماسك للبشره ديالي وما بغيتش نبان، حيت الصراحة قلت هذا الفيديو هذا نوريكم غير داكشي خفيف ظريف، ما نطولش عليكم، وراه طولت النيت. غنقول لكم دابا بسلامه عليكم، تهلاو في راسكم. و ديروا j'aime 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 كتقول لكم ماما، و bye bye.